مرحبا بكم الناس الكل. Épisode 2 اليوم meme coins. باش نحكيو على برشا حاجات جديده، surtout اليوم باش نحكيو على ترون. برشا حاجات صارت في الجمعة هذه. Oui، الجمعة. بعد l'épisode الاولى. Oui، من بعد l'épisode الاولى اللي خلتنا نحطوا كي rubrique صغرونا نحكيو فيها على التريف news، ومن بعد باش نرجعوا للسولانه نتاعنا. وبالك زاد نحضروا كورات اخرين نحكيو على كيفاش نستعملوا الترون. Oui، why not، why not. هذاك على جينا لابسين بالاكحل الما فراس. صحيح. نفهم. تعرف فراس علاش نحب نعمل فيديوهات انا؟ allez. بالجولان. allez. في الاخر نقول subscribe وانزلوا على زر وقر على زر الجرس يجيك كل جديد. ما قلناش المرة اللي فاتت. هي قلناها في الاخر، ما عرفتش est-ce que يوصلوا لهم يوصلوا لها ولا ما نعرفوش. باهي الحاسيب خلينا نبدا. Donc باش نحكيو شوية على ترون ومن بعد شوية trading strategy. خلينا نرياكتيو شوية على صاحبنا سان. صحيح، نرياكتيو على سان. خلينا نعرفهم شكون سان ساعة. جاستن بيبر. جاستن بيبر ساعة. جاستن سان، جاستن سان شباب هو ال founder نتاع ترون. علاش كان تعرفوا ال blockchain ترون؟ بلوك تشين ترون هي خلينا نقولوا جاستن سان وعد South East Asian، خلينا نقولوا، ولا السكان معناها فيتنام، ماليزيا، اندونيسيا، South East Asia، هذيك ال partie هذيك الكل، وعندهم ايثيريوم نتاعهم، بلوك تشين كيما ايثيريوم نتاعهم اللي هي اسمها ترون، فهمتني؟ Donc the Ethereum killer entre parenthèses. Donc ترون هي عبارة ايثيريوم mais معروفة برشا برشا في South East Asia، donc تلقاها مستعملة ياسر الغادي. و by the way ال USDT، راكم تعرفوا اليو اس دي تي، اليو اس دي تي مخدوم على ترون على فكرة، معناها وهذاك علاش ال T اللي في الاخر بتاع اليو اس دي، يو اس دي تي هي ال T بتاع ترون هذيك، juste تذرب ولا. هو احسن، معناها نجم نقول احسن بلوك تشين تعمل les paiements باش تعمل بهم، باش تبعث transaction. جماعة البينانس يعرفوه برشا، جماعة الناس اللي peer to peer وكل يعرفوه برشا ويستعملوه برشا، خاطر ما فيهوش برشا frais، fees نتاعو طايح ياسر. fees طايحين ياسر. fees طايحين، وفما سريع على الاخر على الاخر. هذيك الحاجة اللي تخليه محبوب من عند برشا عباد. انا بصراحة ما يعجبنيش. علاش ما يعجبكش؟ على خاطر نحسه ياسر statique، يعني ياسر باهيه وخايبه. اي باهيه وخايبه، باهيه باش تخبي فلوسك، مش باهيه باش تبيع وتشري. سو راكح، ما فماش، عرفتوا، ما فماش الاكسيون، فماش الاكشن اللي تحب عليها، نتاع كل راسك معناها ما فماش هذيك. باهي الحاصل. Donc voilà، جاستن سان هو ال founder نتاع ترون وجاب لنا news معناها الجمعة اللي فاتت. ايوه تبارك الله، ما شاء الله ما شاء الله. صحيت. By the way معناها العبد هذا قدسوه على الاخر، في ما نعرفش ظهر لي parmi les descendants نتاع السيد اللي قد علي بابا، مانيش sûr، ما نحبش نعطي معلومات غلطه، mais معروف جاستن سان في South East Asia. اي حاجة تاع ترون تلقى فيها زين. ايلون ماسك نتاع هو حكى على اجا نعملوا react على الفيديو هذايا اللي Oui اللي حكاها وكذا صاحبنا كريبتو بانتر. Oui عجبه كريبتو بانتر هذايا زميل زميلنا. Donc جاب جاستن سان، ان شاء الله نهار نجيبوا جاستن سان وين، فهمتني؟ Donc اجا جاستن بيبر جاستن سان. خلي نرياكتيو على الفيديو. على الاقل نفرجوا شوية كي دوب ليش باش نكونوا معناها in line، خلينا نقولوا مع المعطيات، ومن بعد نزيد نحكيو اكثر على ال détails. يلا. And His Excellency with us, Justin. How are you, my friend? I'm good. Yes, basically busy on fixing like all the SunPump meme bug, to provide the best platform for meme coin dev and trader. So let me ask you a question. Why do you think meme coins moved from Solana to Tron? What was wrong with Solana that meme coin traders actually needed to move to Tron? What's the advantage that they get on Tron? Yes, we have several advantages. First of all is big liquidity, right? So basically on Tron today we have $60 billion volume of the stable coin on Tron network. This is a very big liquidity compared to Solana. Probably only have 2 billion dollars. Basically, Tron has 60 times more like liquidity on Solana. If you are a Solana like dev, meme coin dev, it's high possibility you will get more liquidity and the exposure to liquidity if you move to Tron. I think that's the first thing. And the second thing, of course, Tron also have a very big DeFi ecosystem. So right now on Tron, we have over 10 billion dollars of the DeFi on Tron as well. So which also means you will get exposure to lots of traditional DeFi users on top of Tron. And also, of course, Tron is currently the top one blockchain in Asia. So if you are a Western that really want to get exposure to Asia traders, definitely I think Tron is your go-to place for that. You will get exposure to lots of Asia traders, also like Chinese users, to get into your product. So which we also have seen a dramatic of user takeover recently about the Tron meme coin. And also, of course, I think as the platform Bon, كيما قاعد يشكر يمجد في ال blockchain نتاعهم ولا just حاجه obvious, mais كيما لاحظنا الخبر الجديد كانوا برشا معناها liquidity قاعد تتحرك تخرج من Solana وقاعده تمشي لل Tron على خاطر فما ترند جديده موجوده توا على ال Tron اللي هي الترند تاع ال meme coins. الحكايه صارت هي راهي شهرين التالي ولا 3 شهور التالي مع ال Base وصار زاد مع ال TON تاع تليجرام, البلوكشين تاع تليجرام. نفس اللي صار كل ما يتصنع pump and fun جديد على اما علاش توا؟ علاش توا؟ هو را اللي فما volume كبير في Solana نتاع meme coin. ومن بعد في الفيديو تو باش يحكي معناها على حاجات معينين, معناها علاش حب يدخل في ال marché نتاع ال meme coin. حاجه هذه ال meme coin توا سوق كبير برشا. توا les blockchain الكل قاعدين يحطوا في برشا فلوس باش يخليوا العباد تريدي meme coin على ال حاجه تخوف هذه, معناها قاعدين نشوفوا ال meme coins ولاو حاجه sérieuse. حاجه bon مش sérieuse, مش sérieuse, اما يجي ما يقول لك meme coin. ال meme coin تشبه لشنو؟ تشبه للكوره في لا. الكوره. علاش تشبه؟ علاش نقول لك علاش تشبه الكوره؟ شبه الكوره خاطر الكوره هي produit d'appel, حاجه تجيب العباد الكل. معناتها كي تعمل jeu نتاع كوره نجم تجيب اللي عمره 14 سنه وكما نجم تجيب اللي عمره 60 70 سنه. اما كان نحكيو على token و coin و blockchain و projet DeFi و projet مش عارف شنو, عندك niche معينه. معناها تبيع خير. تبيع خير. هو بالحق و volume. تجيش par exemple Injective Protocol, هذا projet مرعب, معناها كي باش تجي تبيعه باش تفسره توحل. يجيك واحد ما نعرفش انا ما عندوش مش اهتماماته البلوك تشين ولا ماهوش مغروم ولا ماهوش فاهم technology. معناها اسهل برشا باش تقولها اجا اشري. اجا اشري. coin بقره, كنا بقر, اجا نشري البقر. اجا اشري 10,000, اجا اشري 20, اجري نص قروده طرف كلب. لا حول ولا قوه. ريخ مصور روحه عريان عامل هكا جيب عامل. Malheureusement هذاك هو اللي يبيع. معناها جاستن سان شاف الحكايه هذيا, معناها déjà هو قال اقتصاد الاهتمام. الكل اي ال blockchains الكل اللي ما لقاوش l'utilité, معناها ما لقاوش برشا utilité بين ظفرين كيما ما عادش كيما ال Base مثلا, Base ولا كيما bon ال TON اقل خاطر TON فا projet فيه حاجات فيه حاب يبدل معناها المنظومه كامله بالتليجرام. Donc معناها شو اسمه بين ظفرين Tron عنده ال DeFi وعنده اما ال utilité باقي. شبه برشا تاع Tron. هي شنيا؟ اول ما بدات Tron شنيا؟ بلوك تشين تاع شنيا؟ تاع entertainment, نتاع كيما تيك توك, موزيكا, معناها حاجات تاع ترفيهيه. معناها يستقطب les applications كيما تيك توك, حاجات كيما هكايا. من بعد تبدل carrément واحد واحد, معناها organiquement تبدل. معناها حاب يرجع للجو نتاعو. حاب يرجع للجو نتاعو في الاخر. و déjà pointe على ال fait كونه معناها فما معناها Tron زاد واقف على liquidité كبيره معناها في ال DeFi, معناها على TVL كبير موجود في ال DeFi. ولا حبيبي معناها ال USDT هو اليوم الناس الكل تحب تخبي فلوسها تخبيهم USDT. Est-ce que نجمو نقولوا معناها اللي Tron terrain favorable لل meme coins، معناها والله ارضيه؟ حسب اللي نشوفه تو ما نجموش نقولوا اي ولا لا. حسب اللي نشوفه تو اي، اما زاد بالاكثريه ما نجموا نحكيو ونقولوا الحكاية ذي كان بعد 3 4 جماعات. الحكاية مازالت سخونه، ما عنديش جمعتين الحكاية اللي تعملت. Bro، مازلت سخونه. ما قاعد نشوف في توكنات توا Sundog. بالله لحظة بركة شباب، هذا Sundog. معناها الحقيقة انا مش تبع في meme coins، معناها ريتو كي ترشق ما تبعتوش. معناها mais نحكيو على ما نعرفش قداش عندهم اللي هبط، mais نحكيو على معناها كلهم ما عندهمش برشا. 240 مليون دولار market cap، معناها في ال top 200، معناها في ال top 200. برشا حتى فما برشا. token، فما token عربي، ما نعرفش شكون واحد عملوا، يعني يعملوا عليه في publicité، معناها في جروبات توانسه. ريتو معناها زاد طلع اللي بدا ب 45000 كيف معناها market 45 cap. شنو هي 1000 45000 دولار. 1000 دولار أي market cap 3 4 ايام التالي ولا 5 ايام، بعدها طلع يظهر لي 800000 ومن بعد طاح ل 300 400000. قريب وصل مليون معناها. قريب وصل مليون، بعد طاح وتوا ما باقي في ال 400000. ما صارلوش ال rug، اللي هي حاجه باهيه. معناها الناس، برشا ناس أما أنا النصيحة نتاعي الوحيدة انه تحب كي تجربوا مثلا Tron جربوه، معناها جربوه ك meme coin، كاشري منه meme coin، ما تجربوش بسوم كبير. حاول جربوا بصغير، بحاجة صغيره، ب 20 دولار، 20 دولار، 30، 50 دولار. تصور حتى 30 و50 نجم تعمل بهم ارباح. اي تنجم. محترم. اما شنو هي مثلا خاطر توا exemple فماش stratégies كبار تعملوا على كيفاش تبيعوا وتشري من فماش des bots Telegram مازالوا؟ فما bot واحد اما يبيع ويشري، يعني تنجم تعملهم في ال site. معناها الحاجة الاقوى معناها في ال Solana، علاش تخلي Solana باقي متربع على عرش ال meme coin؟ على خاطرك فما applications اللي تنجم تعملهم. وال applications هذوما تاخذ بهم معلومه، تاخذ بهم ال information. وال information هذه هي اللي تنجم تخليك تربح، هي تنجم تخسر، اما على الاقل تقوي لك اول حاجة تقوي لك في ال chance نتاعك باش تربح، و même temps تحميك من les rug pull، من ال rug pull، تحميك من انك تخسر فلوسك الكل. Donc ناخذ نعملوا نظره صغيرة على courbe chart نتاع daily transaction. هذه daily Dune Analytics هذايا يعطينا ال transactions اللي موجودين، يعطينا analytics معينين، chart. على اي حاجه. على اي حاجه. أما في الكريبتو مستعمل برشا، surtout جماعة token economy باش نجموا يعملوا يخرجوا ال data. خرجوا ال data الكل. ذي مثلا Pump and Fun، هنا يورينا ال tokens created كل يوم. كان نشوفوا لهنا فما peak كبيرة هون صارت، من بعد فما طيحه اللي كانوا يعملوا في 13000 token في النهار، طحنا ل 9000، حتى لين طحنا زاد حتى لين وصلنا Ah bon. ل 2000. هذا راهو نهار مازال اليوم. اه يمكن مازال ما تسكرش. مازال ما تسكرش. معناها وصلنا ليه ولا ليه هو 2000، 2000، وصلنا ل 7000 ووصلنا ل 2000 توا. عاد باش نقعدوا في ال 2000 يظهر لي ولا فضل. يمكن هذا bon نطلعوا شي شوي. اي انا bon لاحظتها شوية الحكاية هذه، نجموا يطلعوا شوية يرجعوا 3000، 4000. فما لاحظتها معناها ما عادش فما tokens قاعدين يتصنعوا كل يوم معناها. هذا في ال Pump and Fun في ال Pump ال Solana. and Fun في ال Solana. معناها العباد قاعدة تمشي توا لل Tron. الاكثرية العباد قاعدة تمشي لل Tron، هذاك هو الترند. من شيرة الاخرى نراو اللي chart معكوس، لهنا chart تحسها طايحة مايله، لهنا chart تحسها طالعه. هذه شنو ساعة حد فسر؟ هذايا ال Dune نفس الحكايه، هذايا tokens create، ال tokens ال Sun and Pump هذه. هذايا في Sun and Pump. ما حكيناش على Sun and Pump خاطر الشباب Sun Pump. Sun and Pump هو ال miroir ولا ال fork نتاع Sun ال Pump Fun في ال Solana، Sun and Pump في ال Tron. Sun Pump يشبه برشا لل Tron. اما ليه هوني خير. يشبه برشا لل Solana، ازين شويه. ازيد برشا. هذايا مثلا ذلك يطلع هاو قريب يوصل يكمل من نفس ال principe. نفس ال principe كله، عندك liquidity تتعبى. اما هذايا هذا يلزمك تلم 70000 دولار، تلم 70000 دولار يمشي لل SunSwap. SunSwap هو اللي هو ال DEX. ال DEX نتاع اللي هو كيما ال Raydium في ال Solana. كي ندخل مثلا الواحد هنا يعطيك هو نفس الحكايه، نفس الموضوع. ثم ما فيهوش يظهر ما فيهوش كيما داخل comments وفازيت، اما فيه شات. فيه شات يظهر لي، اما فيه الحاجات المهمين. شوف هذاك فيها هذا rug، ريتو طلعوا rug. وطاح السوم. شتي ال courbe؟ شتي؟ طلع وطاح كله. على فكرة مازال بيتا، على فكرة مازال بيتا راهو. مازال beta version. مازال beta version. في برشا مشاكل مازالوا، اما العباد يحبوا ترند، يحبوا يبدلوا. كل العباد تحب تخلط من الاول. اي bien sûr. لا لا لا، استنى استنى، هذا هذا سكر ال courbe نتاعو خاطر عمل 99، قريب 99، يبي يسكرها. نرجعوا لحظه. شوفوا، قلت لك. لا، هو بيدو غنشوف، هو غنشوفوا. بيبي جوج اسمه. بيبي جوج فينو؟ طلع واحد جديد. انا كنت نستخايل راقد السيد، خاطر 0.1 يبداو كل مرة يطلعوا كعبات، لا لا يستعملوا في يبسوكيت. لا لا. ذوما كل جدد معناها راكبين. جدد. علاش ما عملوهاش live معناها تصير؟ ريت طلعوا واحد جدد. بوليكس هذاك. هذا بوليكس، بوليكس même coin. مازال ما فماش بوليكس للترون. كان فما يعملوا بوليكس للترون حاجة باهيه على على فكرة بوليكس شباب هو ال bot نتاع سولانا. نتاع سولانا. نجربوهم بعد. بعد شويه. نجربوهم بعد شويه. تليجرام يتحل، عمل اوبن سي. اوبن سي. اوبن سي بتاع اوبن سي، عامل زما زوز. دخلنا توا قول عليها توا السولانا. اول ما بديت عرفت ال meme coin، اي حد يقلق يعمل meme coin، يحط هي باهية وخايبة. هي خايبة أكثر من باهية. هذا شو اسمه، جاكي تشان. يا اللي حبيت نوريه حاجة حبيت نوريها مهمة، اللي هي شو هذا، طلوع وهبوط، ما تفهم شيء، ما تفهمش معناها. وبعد يقول لك ال bending curve. ليه طاح ذي راجع طلع وهبط فرد مرة. خاطر يعني علاش؟ خاطر يقول لك كريتيو fake volume وخلي العباد تطلع. لا لا، snipe ي snipe ويبيع. ثم شكون زعما snipes يشري ويبيعوا. 99.95% bending curve، معناها ال bending curve هي اللي ماخذه ال volume الكل. معناها ما تبيعوش، فهمت؟ طاع شوية 11000 ومن بعد طاح، فهمت؟ به اذا نقلبوا، نجموا نفلتريو من بالعكس، اما نجم نشوفوا مثلا، نشوفوا حاجة اخرى مثلا هنا بال trending volume مثلا. هاو سان ووكونغ. وهو ذي سان. by the way، ووكونغ هذاك بلاك ووكونغ jeu مطرشقه على الاخر توا. معناها مثلا هذا طلع على السان سواب، شوف قداش عمل volume، عمل liquidity، وقداش عمل ال volume، ال courbe نتاعو كيفاش وليت، bon plus ou moins عادية. ونشوفوا لهنا ال pourcentage معناها نتاع تحسها healthy شوية، 7%، 7%. ça va. ال creator عنده zéro 0.4، 0.1. هي ما تلقاه ال creator عنده ولا تخرب. ايوه. الحاجة الباهيه نوريها لكم بعد نوريها لكم الحاجة هذه في لحظه، اطلع فوق، اطلع اطلع. listed. listed on. donc هذا سكر. bon، هذا سكر ال bending curve ومشى للسان سواب، حاجة باهيه. حاجة باهيه، اما il vaut mieux تخلط عليه قبل ما يدخل ما يوصل لل DEX. اي، يا اما تخلط عليه هو طلع لل DEX بشويه، يا اما تخلط عليه من الاول بالكل. تو نحكيو من بعد. اما تو نحاولوا نعملوا ان شاء الله الفيديو الجاي فيديو اخرى نعملوا نحكيو على كيفاش نتريديو بالكدا، نجيبوا strategies، خاطر كيما قلت لكم فماش strategies واضحة توا. هو مش قران كريم، معناها مش علم صحيح. اما على القليلة عندك استراتيجي تحاول تتبعها باش تلقى l'opportunité. هي كيفاش هي؟ باش تلقى l'opportunité باش ما تطيحلكش token اللي يطلع ويطيح ولا فهمت؟ بالضبط. تعرف تقرا مثلا ال chart، تعرف تقرا ال repartition نتاع ال tokens، تفهم est-ce que ال token، est-ce que العباد هذوك wallets صحاح ولا created بالوقت. حاجة مثلا سهلة نجم تتعمل، هي juste تشوف، تدخل هنا مثلا، تدخل اي token، او نحبوا حاجة ماهيش launched، نحبوا حاجة مثلا مازالت ماشي، par exemple علاش مثلا بهذوما ناخذوا مازالوا ماهمش launched، قداش فيهم ال market cap؟ هذوما كلهم listed on. listed on. مثلا اللي ماهوش listed، لا ولا listed، كلهم listed. هذوما كلهم. باهي، يجي نشوفوا هايك. trading volume، trading volume لا، launched type هاك. باهي، مثلا نجيو نشوفوا هذا مثلا، اما مازال ما طلعش، ناخذوا شويه، ناخذوا مثلا واحد. الحاجة الخايبة فيه هي ال volume مثلا طلع شويه. تي تي. تي تي. ناخذ مثلا هذا، نجيو نشوفوا ال tokens هنا، شوفوا مثلا ال wallet، ال wallet من هذي نحلوها هوني ونحاولوا نشوفوا ال wallet هذيا وقتاش created. عنده 400 دولار مثلا. الحاجة الباهيه كانوا تنجم تدخل. اي، شوف، عنده volume، عنده يبيع ويشري، معناها معناها ماهوش مش created توا، معناها كيف باش مثلا dev باش تصنع token، من ثم possibilité كبيرة انه انت تمشي تصنع wallets جدد وتبعث لهم من ال token نتاعك، وبعد تمشي هذوكم تخليهم من ال top 10. وبعد يا اما تبيعهم انت بالوقتك، بيع بيع بيع، والا تعمل bot ويبيع فرد وقت. زي مثلا عنده 0 11 و 0 12، نجم كيف تشوف عنده 122 وعنده حاجات يعمل فيهم، وما عندوش كان ال token هذاك، معناها عنده tokens اخرين، عنده TRX، عنده هذوما زوز سوشي ميم، وعنده سن، معناها plus ou moins ولات. عنده ترايف TRX. وعنده ترايف TRX من شارع اخرى جاوبي، هذا كيف كيف. تو باهي، وعنده هاكا 5000 دولار، portfolio نتاعو في 5000 دولار. Donc possibilité فما bot توا يعمل copy trading توا على ترون، معناها نجم انا par exemple. ما ريتش الحاجة الخايبه. Bon، هو ال DEX، DEX Screener ما كانش يخدم على الترون في فهمتش في قداش في لحظه. سمعتي. سمعتي زمان ولا يخدموا على الترون، وليت تنجم تشوف ال token نتاعك يطلع ويهبط وتشوف وقتاش يهبطوا وال trending، وعلى خير عندنا شوية فلتروات نجم نستعملوهم. اللي هي تخدم انت مثلا على حاجه مهمه، نشوف انا حاجة مهمة على الاخر، انه على الاقل تاخذ حاجة معناها vue globale، ما تخدمش معناها على الهمكي. هذاك اللي فما شكون مرة وراني، قال لي، وراني هي قبل في الاول في ال coins قبل واحد الكل، وراني استراتيجي يخدم بها. هو استراتيجي ماهيش خايبه، يمشي DEX tool، اي token يطلع يحط فيه 3 دولار، اي token يطلع يحط فيه 3 دولار. ايش معناها يطلع زيد؟ معناها دوب ما يتصنع من هنا يمشي يشريه ب 3 دولار. عمل bot. يدخل ب manuel، ما بيديه، معناها يمشي تك تك، يعمل ساعة وساعة من زمان يشريهم الكل، بعد يرجع لهم بعد شهر يلقى منهم مثلا 99 ولا 80 token honeypot، زوز ثلاثة راجيو ولا 10 راجيو، تلقى زوز ثلاثة نجحوا ضربوا في ال 4000. يرجعوا له. يرجعوا له فلوس القدم. هذيك استراتيجية. تنجح الاستراتيجية ذي؟ هي تنجح بالنسبة لي هو، اما شوية زهر. ما برشا زهر، قمار. توا انت ما عادش تمشي، علاش؟ قبل يمكن تمشي خير، mais توا ال pourcentage نتاع ال meme coin وات اللي ما همش باش ينجحوا كثروا برشا. اي، لهنا مثلا في هوني par exemple حاجة موجودة في السولانا هون مش موجوده، هما اللي هما السي تي يو. هي هو كيما تو نوريه لكم بعد، هي كيما ال group يعمل تعمل ال community، ما يعملوش ال dev. Community تصنع group تليجرام باش يحكيو فيها مع بعضهم. باهي. هذيك تخليك تفهم est-ce que ال token اللي تصنع فيه community، عباد تنجم معناها تضرب على ال token هذاك ولا لا. والله حاسو ذا سان كونك، حاسو احساس بالطبيعه. نجم نشوف التويتر نتاعو وتليجرام. ليه، انا نطلع التويتر نتاعو. خاطر حاجة مهمة تو بالنسبة لل token كيما هكا. Bon، 5000 followers. Followers، باهي. باهي باهي. في التليجرام نتاعو قداش عنده؟ 2000 وباهي subscriber، قداش من واحد اللي actif. باهي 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 باهي. ينجح، باهي.